FM، الكلمة ليك. هما زوز اغاني توانسه، اغنية تونسية قاعدين نسجلوا فيها واغنيه تونسية باش تهبط معناها الايامات. كلمات شكون؟ عطينا avant-goût، خلينا. أيوة، انا هي الموضوع نتاعها غريب شوية معناها كنت حكيت عليه. c'est bien، c'est bien. اللي هو علاش غريب؟ شنو الغريب؟ غريب انه غريبة برشا. برا حتى مروان علي يستفز مشاعر. والله يجيك حلو clash باهي، buzz، تعمل buzz. تضرب مش normal. اي لازم تضرب. خليك كل موضوع، والله suspense كبير. الموضوع انه انسان معرس وعشق امراة اخرى معناها. والله ما فيش حتى غرابه. لا. هي هو بالعكس، اذا كان ما يعشقش واحدة اخرى. على خاطر واحد ياخذ عاقل مع مرة بركة هذيك الغريبه، ما يعشق واحد اخرى صدقني انا اخوك اكبر منك عادي جدا. 95% معناها حاجة ستار كل معناها يخرج برا من ونقول لك تبديل السروج فيه. في buzz تهبل في المواضيع هذه. ايوا. donc احنا خممت باش نحكي على الموضوع هذا خاطر فما برشا. صحيح، الخيانة الزوجيه. الخيانة الزوجيه، يقول لك مرتي على شيره ونخليني نعيش حياتي. لان العلاقات الزوجية مبنية معناها على اسس ايش بيقولوا غلطه. سمعنا شوية هكا. هذا موجود في العالم. الخيانة الزوجية موضوع لا هذيك يمكن اقل من تونس. ايوه اقل. مروان علي. لو التونسي يعجبني ما تلقاش عنده صاحبه بركه، والله نعرف ناس وما فهمتش كيفاش ينصحوا، تلقى عنده مرته في الدار وعنده ستة لبرا. انا عرفت واحد عنده ثمانيه. هذا موضوع مهم خذوا عليه برا، هو طاهر بن حسين. ندخل نغني خير. اسمعني اسمعنا. معلومه هامة جدا. خلي فيكم جربت الحكايه. والله مهمة جدا. واحد شحال عنده؟ خلي عندي ثمانيه. خلف. مش عم بيهم ثمانيه. لا، هذا يتفرج برشا في حريم السلطان. علامة الجمعة. لا، باش يعملوا جماعيه. والجمعة فيها سبعة معناها. اي voilà. نعرفش. ثمنوي. عنده jour férié وحده. هذاك اليوم الثامن. مروان علي. حد بريم. تبليت يا قلبي، حبيت اثنين، حاير انتي والله والله بين وبين اللي حبيتها سكنتها في العين، واللي هويتها صبرت معك سنين. لا ما تحتار واختار بيناتهم الاثنين. برافو. برافو مروان علي. معناها اللي حبها سكنها في العين، معناها يقصد عين دراهم معناها، والاخرى اللي ضحت معك وسنين ساكنة في دار سنيت ولا في. صحيح، عامل شهر، عامل شهر، عامل. اما حسب الكلمات نتاع الاغنية معناها ماهوش حب، لان بغى يحب مرته كمان. اي لا، يحب مرته لكن الموضوع موجود. هذاك مش واحد، هذاك معناها عشق. شهوة جنسيه. اي. ينجم يحب مرته وعاشق. نزوة يقولوا لها نزوه. وعاشق انسان اخرى. عادي عادي. نزوة وتجي بعدها غزوه. Cap FM، الكلمة ليك.